السلام عليكم حبوباتي، إن شاء الله ديما تكونوا بخير. راح نبداو بالوصفة. هنايا عندنا كاس تاع الفارينة وعندنا كاس تاع السكر ناعم. هنايا راني نفرغ في الكاس تاعنا تاع الفارينة، نديروه في الصفاية باش نصفوه. راح نزيدو نضيفو السكر الناعم تاعنا. انا ما حبش يهبط لي، نهبطوه مليح. استعملت المغرف باش يهبط مليح. انا استعملت هنا كاس صغير، ماشي كاس، فنجان صغير في حبة بيض. هكا نغربلوها ونصفو كاش حاجة تكون فيها، نصفوها مليح. بعد ما تصفيناها نرمو هذوك الحاجات اللي بقى ونخلوه على جنب. هنا واش نروحو نجيبو الباسينة، عندنا بايط بيضة، راح نحو الصفر وحدو والبايط وحدو. هنا عندي سكر سنيدة، سكر عادي، ولهيها مع الفانيلة درت السكر ناعم. راح نحو البايض وحدو والصفر وحدو، نتخلصو من الصفر ونخلو البايض نحتاجوه. اهو هذا البايض، راح نعصرلو شوية تاع قارص، ولا ما عندكش قارص ديري شوية تاع الملح ولا قطرة تاع الخل باش تساعدك يطلع. هنا رانا نضربو بالباتيغ، راني ندرب فيه. هنا بعد ما ضربته راه بدا يطلع، نضيف السكر تدريجيا على 3 مرات. هنا قوام متماسك، شوفوا راه متماسك معانا. هنايا نجيب هذاك الخليط المواد الجافة ونبدا نضيف بالعقل ونخلط. هنايا نديرو لنا مكرونات، لازم هكا نخلطو، ندورو ونخلطو. هذا هي يسموها لا ماكارون، مكرونات هكا نماكرونو بيان. فتحي كامل الخليط على الإناء تاعك وعاودي نمي، فتح مليح وعاودي نمي. نعاودو نضيفو الفرينة هذيك والسكر الناعم، ورانا نخلطو نديرو في المكرونات تاعنا. هنا بعد ما نديرو في المكرونات تاعنا نخلطو مليح، شو نفتحو ونخلطو. هنايا عدلت الكاميرا مكانش تبان مليح. فتحو كامل على الإناء كما راني ندير وعاودو خلطو. هنايا قسمتهم اون دو باش ندير ديكورون. هنا درت الأحمر وهنا درت الأزرق. هنا نخلط الأحمر، نبقى المكروني ونخلط بالعقل، ود المكروني حتى والخليط يتخلط مليح. هنايا راني نخلط في الأزرق، نخلطوه مليح ونجيبو طابي ماكاو ونبداو ندير اللي حبت دير بلابوش دير بلابوش، واللي ما عندهاش هذا الطابي ماكارون دير بابي كويسون وديرو. انا هنا درت بالملعقه، ومن بعد مع الاخر نخلطو شويه. اللي ما عندهاش دير بابي كويسون ودير باللابوش.
هم هنايا بعد ما درتهم كامل خبطوا واحد 4 مرات باش تهبط كامل هذيك تشد في بلاصتها. هاي هنا بعد ما خبطتها كامل وشدت نفسها دوك نخلوها واحد 30 دقيقة ترتاح وندخلوها في الفوق على 140 درجة ترتاح. هنايا الفوق راني ديراتو مفتوح شوية وراه يطيب.